من السفر. وفجأة إنك مجرم خطير. أهلا بكم مشاهدينا إلى هذه النشرة الخاصة، تأتيكم من أول قناة إخبارية بالجزائر. إليكم هذا الخبر العاجل. يزال البحث جاريا عنه، هذا بعد أن تمكن ذات المصالح من تفكيك الشبكة الإجرامية التي ينتمي إليها، وعليه أصدرت مصالح الأمن مذكرة توقيف ضده لمنعه من السفر خارج الوطن أو التنقل داخله. طبعا هي اعطيني السلام عليكم، اعطيني البي تاعك اخي، اعطيني البي تاعك اخي. صاحبك هذا؟ صح. اعطيني pièce d'identité ديالك، اعطيني شو pièce d'identité ديالك. نعم؟ نقرا في بويرة. تقرا في بويرة، من جيت دوكا انت من بويرة؟ وانا نجي من بويرة. فين جيت؟ وين رايح؟ بوكتب صح. OK، ال bagage ديالك هذا؟ منين جيت؟ من بويرة؟ من بويرة. فد من بويرة ديالك ولا لهنا؟ فد جيت من بويرة لهنا. هذا شي واحد. هذا وين حبط؟ هذا وين. صح، اعطيني ال portable ديالك. هي اعطيني ال portable ديالك انت جا. هاتو هلا هو هي bien c'est bon. هذا ديالك؟ صح. étudiant؟ هي وفي البويرة فاش رحتوا من الجامعة حتى la gare فاش؟ وفي البويرة فاش رحتوا من الجامعة حتى la gare فاش ركبتوا؟ حنا في هذوك G5 هذوك. G5؟ هودنا شوية من la cité ورحنا في G5. على قداش ديماريتو من تما؟ تيكيات ثلاثة. على قداش ديماريتو من تما؟ ها؟ مع 3 لا فايدة. واش درت انت؟ ما درت والو، انا بنت كي شتها نخلع. نعم؟ والله ما درت والو. إيه. كي شتها نخلع. شتها خلعت. كي شتها راني هذا. بصح علاش داروها؟ c'est que راك داير حاجة، كاش ما درت؟ والله ماني داير والو. دائما انت كي واحد يدير حاجة jamais يقول بلي انا درت. بصح كيفاش حتى جات التصويره تاعك؟ لا انا كي شتها نخلع. انا بجودي راني زعما راني نستفسر. ما درت حتى حاجة. ماني داير حتى حاجة اللي زعما. في الطريق ما ضرب حتى واحد. والو، ما دات ما ضربت ما درت والو. السوق ريح قلت لك، ريح قلت لك ما بقيتش تعطيني والو، ريح ما بقيتش تعطيني والو. صحيت يعني ما طلعش 10 unités. المبحوث عنده هنا معايا sur place au niveau de la zone numéro 3 وجا للشرطة affirmatif. وال bagage تاعك هذا كامل. هذه تاعي. وهذه تاعي. واش تقرا؟ واش génie des procédés. نعم؟ نقرا في l'institut génie des procédés. حيت. Première année, deuxième année. Première année. خليني نخدم معاهم. قدمنا ليك الاخ، خليني نخدم معاهم. قدمنا ليك الاخ. ما عليك. اغلق الكابة تاعك. ما درت والو؟ انا هضر معاك. سقسيتني هاد oui. صالح راه يهضر معايا، سقسيتني هاد السؤال. انا عماه. قلت لك ما درت والو. ودائما اللي يدير يقول ما درتش. صحيت، بصح الخطرة الاولى، الخطرة الثانية، الثالثة، من بعد تستعرف بلي واش درت. ما درت والو. ما درت والو. انا عندي امر بالقاء القبض عليك. ودي عندك امر. نعم، اهدر بفمك ماشي بيدك، اهدر بيد، اهدر بفمك ماشي بيدك. وراني نهضر انا. بصح ماشي اهدر، حبط يدك قلت لك، اهدر بادب. حقك بصح اهدر معك، ريح بصح ريح، ريح قلت لك، ريح ريح. وما صرت لعب واش درت؟ مالا كيفاش حتى يحوسوا عليك كاع؟ اما 12 10 unités. ارسل الشرطة في عين المكان niveau de la zone numéro 3، المجرم الخطير هو هنا sur place. Affirmatif. مع الصديق تاعو، affirmatif. مانيش خايف. شوف، نحي ال béret تاعك، نحي ال béret، نحي ال béret. نقلع شعري ثاني؟ لا، ماشي نتمسخر معاك، ماشي نتمسخر. ها صحيت، ايه. صاي صلاح، صاي صاي. دوكا تعتبر مجرم خطير. انا اليوم ومذكرة البحث عليك. حقك واه. صحيت، ودوك يجوا الشرطة يزيدوا يحققوا معاك، صحيت. يجيو كاع les gendarmes. ما لا. انا ماني خايف من والو، داك ما داير والو، يجي كاع ماش عارف شكون. واش راني نخلع فيك انا؟ لا، ما تخلع فيا انا. ايه. انا انت ما هضرتش عليه. دوك يجوك الشرطه. لا، ما مشكل كاع. نعم، ولا حبيت تهرب؟ نهرب، نهرب منك انت ولا ماش نهرب؟ نهرب من الدولة ولا ماش نهرب؟ واش حبيت انت؟ باين ايه. نهرب من الامن انا نهرب. بعد الجريمة ارتكبتها حبيت تهرب. شوف، عندك حل من الاثنين: استعرف لي، دوك نهرب بك، دوك نطلقوك وتروح لداركم، c'est normal. بارك الله فيك. وفيك، صح، نعطيك 5 minutes. لا لا. d'accord. 5 minutes خليها عندك، ما غاديش نستعرف لك، انا شوف مانيش داير والو. واهدر فمك ماشي بيديك. اهلا بكم مشاهدينا من جديد. وردت الينا معلومات جديدة تفيد ان المجرم المبحوث عنه ليس مجرما حقيقيا، وانما شارك في كاميرا خفيه ورد عبر تلفزيون النهار. شكرا لمشاركتك، يعطيك الصحة. مجرم خطير، هذاك الشعور في الاول شغل تشوف هكا روحك في la télé هكا مجرم خطير ولا شغل شعور زعما كي تشوف هكا la photo تاعك الاولى وتشوف هكا بلي بالك الدار راهم يشوفوا ثاني، بالك هذيك الخلعه بالك. المهم انا كنت مقتنع بلي زعما انا ما داير والو زعما. شنو الحاجة اللي جات في بالك وخممت، الحاجة الاولى؟ الحاجة الاولى اللي خممت فيها هي صحاب الدار زعما. الحاجة الاولى خممت هكا en cas يكونوا يشوفوا في هذيك la photo ولا يقول لك زعما déjà راه عندي شهر ما وليتش للدار، يقول لك رمضان كريم وزعما فريق مليح الحمد لله، يدخلوا هكا السعادة للديار. وزعما انا كشخصيا نتشرف زعما هكا حضور الطاقم هذا اليوم. لك صورة وفجأة إنك مجرم خطير. اهلا بكم مشاهدينا الى هذه النشرة الخاصة تاتيكم من اول قناة اخبارية بالجزائر. اليكم هذا الخبر العاجل. وكما يظهر أسفل الشاشة، وفي نشرية بحث أصدرتها مصالح الأمن ضد مجرم خطير لا يزال البحث جاريا عنه، هذا بعد أن تمكن ذات المصالح من تفكيك الشبكة الإجرامية التي ينتمي إليها. هذا transmettre رانا تحكمنا بالشخص هذا. السلام عليكم. واش الكارطة تاعك؟ البيض 4:30. منين جيت؟ منين جيت؟ باش يفهمك، ما تقدرش تفهم تقرا. بزريعة. كيفاش جيت؟ كيفاش جيت؟ كيفاش جيت؟ ما داير والو. ما داير والو. ما داير والو. ولا درت صورتك مع واش تكون؟ ها؟ واش تكون درت والو. مادام ما درت كنت مجرم خاطئ. ايه، واش درت انت؟ درت والو. رحت صورتك؟ لا لا. ما درت والو في la fac ولا؟ مشكل. دوك انت كنت مريح وصلنا مجرم خاطر في la gare وكذا. ها؟ شحال فيها معاك؟ انت؟ تقرا برك. تقرا برك. تخدمش؟ باش تصرف؟ باش تصرف؟ باش تصرف دراهم؟ باش نصرف دراهم؟ باباك. كيفاش باباك؟ naviguer. كيفاش ت naviguer؟ كيفاش راك تعرف؟ تقريسي راشي؟ ها؟ ما تعرفش انت؟ ما تقريسيش؟ كنت naviguer الجماعة نتاع شو راك تكذب عليا؟ بابا naviguer، شو راك تقعد بيا دوك انت؟ باش الشرطة ما تكون نستعمل معك طريقة واحدة أخرى. كيفاه؟ خلينا نستعمل معك طريقة واحدة أخرى، يعني كل توجه. هي هذا كي توجه الشرطة نعرفوا واش كاين. عيط للشرطة، عيط لا وش. دوك كي توجه الزملاء تاعنا. خلاص عطيني هدية. ما نمد لك والو، ما كلشي والو، ريح tranquille. ريح tranquille. ريح tranquille. و déjà اصلا واش نضربوك جيت تهضر معاك؟ نهضر معاك كيما نحب. ما تهضرش معايا. على اساس الشرطة معاك. على تقلق، انت ما داير والو، على تقلق. نتقلق. ما دار والو تقلق. اعطيني دوزان. ما نمدش دوزان. اقعد هكا، اقعد تهضر كيف نهضر معاك كيما نحب. ما تهضرش معايا. ولا ما نهضرش معاك، واش تكون انت ماك داير عفسه باش تهضر؟ راني داير عفسه. ها؟ واش راك داير؟ راني قاتل واحد ثاني. ها صح. 18 unité، السيد راه استعرف لي وقاتل واحد ووجهنا الزملاء. ونهضر معاك. ما تهضرش معايا. نهضر معاك كيما نحب. توشي كيما نحب. كنت زعما طريقة معك واحدة أخرى على بالك. انت منها؟ ولا تهضر الطريقة هذه بين روحك. ماشي نهم بين في روحي. دابا نتعامل بطريقة معك تاع النظام. جيت ما جيت وريت باج. ما عندك الشرطة تاع البوليس. ما نوريكش لاكارت عباد كيما انت، لكن توجد الزملاء كي بالزوما. وما كلاش تفتح معاك دوك نستعمل معك طريقة خير منها. تقدر ديرو انا قلت لك انت تهمني كنت مجرم، مش انا قلت لك انت ما جيتش مجرم صح، انت ما جيتش مجرم صح ما نوصيش. نوصلنا في الراديو نحكمك. كيفاه؟ نوصلنا في الراديو نحكمك. ثمانية هاي. لا لا دوك يجوا هما يتعاملوا معك بطريقة واحدة أخرى. لا طيح النقشين دوك نديرو معاك عفسة واحدة أخرى. انا نطيح. راني نقول ها؟ فاش خشين؟ خشين في كلش كيما تحب. تقتل نقتل نضرب نجرح كلش. صح. ماك داير نجوز صورتك. لا لا ماك داير. وشنو؟ قلت لا لا شوف لا داير باش انا دوك الفلتر هذه اللي قبل هذه تاع يدير يقول لك. يدير راه يقول لك. جا باينه يقول لي. نقول لك ليه؟ باش نسهل عليك، تما انت راك تدعي في الدولة وكذا. انت شنو داير؟ نعاود نسير، جايين شوفوا. ما داير انت. ياخذ الدولة غير انا نروح لهم انا وياك. كلها طرانا كلها ما نروحوا فيها، تريح نتمنى هنا. حبيت تهرب واقع. نهرب. مجرم خاطر تهرب انت. انا حبيت نهرب تشدني انت. ما نشدك. تشدني انت. والله غير 10 كيلومتر ما الو الو شكون انت؟ رومبو. رومبو. اقسم بالله غير 10 كيلومتر ما يحكم مني. نقول لك نجيب لنا لا قادر عليهم. انا نجيب انت لا قادر. راك تاكل. ما تقدر تاكل بالله. تاكل على روحك. تبان كاظي وليد البيض تبان كاظي. فيها راه. وليد البيض كان فيها زدنا فيها قدامها. وليد صحراء. وليد صحراء. تبان كاظي. علاش؟ قوليش انا وليد. كاظي ما يقراش في لاطا. كاظي ما يقراش في لاطا. علاش؟ كي راك تمشي ماكش تعطر والو. كيفاه؟ نسيت الرمل هذاك ماك تمشي في الطابي وكذا ماكش تعطر. ما شغل كاني مع الاول هكا ومن بعد. والو خلاص. والو. خلقت بعد. انت تجوز الزملاء. قلت لك انت الزملاء ديالك تجيبهم واللي يقدر ديرو ديرو. اللي يقدر ديرو ديرو. ما نديرو لك والو انت صغير. انا صغير. نسلك صغير. علاش؟ أهلا بكم مشاهدينا من جديد. وردت إلينا معلومات جديدة تفيد أن المجرم المبحوث عنه ليس مجرما حقيقيا، وإنما شارك في كاميرا خفية تعرض عبر تلفزيون النهار. شكرا لمشاركتك، يعطيك الصحة. شفنا عينيك ولاو هكذا. Normal. حظ موفق إن شاء الله.